البرنامج، فهاي قصيدة جديدة هديه لبرنامجك، يعني اول يعني مرة. هاي حصرية لقناه الغدير الفضائي، الله يحفظك ان شاء الله. تقول: احن لقلبك الماحن، احن لقلبك الماحن وتلذذ بهجرك والوصل وياك وذكرك وابتسم والنوبر الدحزن. حالات الذكرى من وياها دمعة تطيح، شفتك تبتسم ركعة بصلاة الون. سلام لقلبك الماحن وسلام لدمك البارد، يا ما قلت لجيك شماله فشل الروح، ليش اكشخ ونطرك كني متواعد. الله. اذا محتاج نتعنى حرك شوقك الراكد، واذا ماشيت غيرك ناس واذا بحضانهم قاعد، انا بس حاولت ليش انحسب خوان، ما دام الله يدري بقلبي بس واحد. الله الله. واذا ماشيت غيرك ناس واذا بحضانهم قاعد، انا بس حاولت ليش انحسب خوان، ما دام الله يدري بقلبي بس واحد. وصنت زرعك وانا بروحي مواسم جوع، ومن سنبل ودادك قرصة ما حاصد. انا غراني فيك من كنت حطاب، والمهيوبه مددها لما كنت اخلد كل جذع نيشان، اختاريتك الشجرة اللي اقعد بسدها. لما كنت اخلي بكل جذع نيشان، اختاريتك الشجرة اللي اقعد بسدها. يا الماخذني دولاب وهوى، اترجاك بوجه الدنيا لا تسدها. هاي الروح طفله ودللتها بيوت وادم خبزه ما عدها، لا تتيهها وقت تكسر هواي قلوب مني يضيع معضدها. واللي يمك، اللي يمك قلب من تبتعد رجعه، ولك بيا حنيني ما طيوره يفزن بسرعة. دنطيني مجال اتفاهم ويا الناس، كل ما اريد اسولف تنزل الدمعة. الله. دنطيني مجال اتفاهم ويا الناس، كل ما اريد اسولف تنزل الدمعة. تعودتك هوى معلم ما ينشم اذا ما يطوف برديه، ولا ضيجت خلق وياك تظلم وانا اقول الدنيا مقضية. اضمك وين ما بيه، انت بروحي ويشوفوك دقه بوجه عربية. اضمك وين ما بيه، انت بروحي ويشوفوك دقه بوجه عربية. تزعل ينخطف لوني ويمدد جرف بعيوني بسرعة يبين شبيه. الزلف لمن يبوس الشيب عليه زعلانة تركيه. الله. الله يسلمك. الله. الله يا مبدع يا.